يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل خيمة دعوية سياحية، عنوان يتجاوز المسامع ليستوقف القلوب العطشة. به فرسان يرفعون لواء الدعوة، وعلى بساطه حكايات جميلة يرويها المستفيدون، ومجالس إيمانية تحفها الملائكة. ضيوفه صفوة ونخبة منتقاة، ووقوده رجالا ونساء يحملون هدايا العلم للقادمين، ويمدون موائد الفكر المتنوعة للسياح وأهل المنطقة. فتعالوا نرصد سواعد الدعوة، وهي تدق التربة المعطاءة ليخرج النبت الأصيل ونحصد الكنز الثمين. انطلاقة وثابة راسخة قادها المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، ورعاية كريمة من أميرنا المحبوب صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز آل سعود أمير منطقة عسير، ودعم وموافقة من وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وتشريف وحضور للعديد من وجهاء وأعيان المنطقة. وقد افتتح مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير فضيلة الشيخ محمد بن سعيد القحطاني فعاليات خيمة أبها السياحية الدعوية الرابعة يوم السبت الموافق 3 من شهر شعبان من عام 1433 هجرية. إعداد وتجهيز للخيمة قبل 5 أشهر أو تزيد، وأكثر من 350 متطوعا ومتطوعة، و31 خيمة بأحجام مختلفة قدمت فيها فعاليات متنوعة على مساحة إجمالية تقدر بنحو 40,000 متر مربع. بلغ عدد المستفيدين 300,000 مستفيد. وما أجملها باكورة الانطلاقة التي شهدت محاضرات لرموز كبيرة: فضيلة الشيخ الدكتور ناصر العمر، والشيخ الدكتور سعد الحجري، والشيخ الدكتور سعيد بن مسفر، والشيخ الدكتور عبد العزيز الفوزان، والشيخ الدكتور سعد البريك، وعدد من الداعيات وأستاذات الجامعات في القسم النسائي. كل هذه الأسماء جاءت لتمنح خيمة أبها قبسا من علومها، وتعطي الخيمة السياحية الدعوية وجها متفردا وجديدا ممن يملكون اللغة النافذة للقلوب. وأن تجمع شملنا وولاة أمرنا، اللهم احفظ ولي أمرنا، اللهم سدد ولي عهده، اللهم أصلح لهم البطانة، اللهم اجمع شملهم وإخوانهم وأعوانهم، اللهم وفقنا وأحبابنا ورجال أمننا وعلمائنا وولاة أمرنا على ما يرضيك، واجمع شملنا. اللهم خيب آمال المفسدين الذين يسعون في الأرض فسادا، اللهم خيب ظنون الشامتين، اللهم خيب ظنون الحاقدين وآمالهم. اللهم اجعلنا من قوة إلى أقوى، ومن عزة إلى أعلى، ومن كرامة إلى أغنى، على استقرار وطمأنينة وثبات وقوة وسكينة منك وحدك يا رب العالمين. لقد قدمت خيمة أبها السياحية الدعوية الرابعة تنوعا جديدا أضفى على برامجها جوا من المتعة والفائدة، فأمسيات أدبية ولوحات شعرية وندوات اقتصادية وأخرى فكرية، ورابعة مسرحية وفرق إنشادية ومسابقات وألعاب ترفيهية تتوجت بالسحوبات اليومية والجوائز القيمة. أحب المظاهر وأحب التجارة، وعندي مزارع وعندي عمارة. أحب المزارع أحب المظاهر وأحب التجارة،
وعندك مزارع وعندي مزارع وعندي عمارة. بالعافية. سم عليه ذكر الله، الله أكبر عليك. وكل من أولادي عنده سيارة، عسى الله يجيب العواقب سليمة. أكبر على الحسن. أتمتع بمالي وش لكم فيه؟ خلي على كيفك. وانت يا جاري احذر لا تنشابها، لا تزاهز يمين ما تقاويها. يا لا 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 تناهز يمين ما تقاويها. ومع البرامج تأتي الدورات التدريبية لتنسج لنا بانوراما تحاكي كل الرغبات، فدورات تخص الأسرة والمجتمع كالحوار والحب الأسري والتعامل مع المراهقين وتربية الأبناء. تم ربطها بالتقنية الحديثة مع خيمة التدريب النسائية، دورات تثري عقول الشباب وتشعل شمعة الطريق أمام الإبداع المدفون في النفوس. البرامج الشبابية حكاية أخرى ووجه جديد لخيمة أبها السياحية، فخيمة تيوب الذي يقدم مقاطع ورسائل إيجابية هادفة ومسرحا للشباب يقدم الإبداع من خلال الحوار والإقناع والإلقاء الماتع، وركن للنشامة ذو طابع شعبي يعرض فيه الموروث والتقاليد الأصيلة وكرم الضيافة الجنوبية، إضافة إلى برنامج ذاكرة الخير حيث يتم استبدال المقاطع غير النافعة بأخرى هادفة ومفيدة. أشبال الحاضر وجيل المستقبل كان لهم الاهتمام الأكبر في الخيمة، فركن للقرآن الكريم ومرسم إبداعي ودورات للطفل الصغير تحوي القيم والأخلاق الفاضلة ومسابقات وجوائز قيمة. المعارض المصاحبة للخيمة وجه آخر ونافذة جديدة حيث تباينت في أشكالها وأهدافها بين معرض يعزز الجوانب الإيجابية في حياة المسلم ويحذر من الجوانب السلبية في قالب مميز وطرح متجدد، ومعرض لجمعية البر ومعرض لجمعية الكوثر الصحية وآخر لدعوة الجاليات ومعرض للدفاع المدني وغيرها من المعارض. لقد كان حفظ أوقات الشباب واستغلال أوقات الفراغ لديهم هاجسا لدى خيمة أبها، فقدمت لهم العديد من البرامج الرياضية كالدوري الرياضي وسباق اختراق الضاحية ودورتين في الجودو والكاراتيه وألعاب في الصالة الترفيهية. وللنساء النصيب الأكبر من فعاليات خيمة أبها، حيث قدمت لهم مجموعة من البرامج والمحاضرات والأمسيات، كما تم استقطاب عدد من المتخصصات لتقديم الدورات التدريبية والاستشارات التربوية والأسرية. كما قدمت برامج متخصصة للفتيات وبرامج ممتعة في خيمة البراعم. كل هذا يجاور معارض وأركانا لتأهيل الداعيات وعدد من معارض الجهات الحكومية والخيرية. لم تغفل الخيمة فئة الجاليات المرافقات للنساء من عاملات المنازل والمربيات، حيث قدمت لهن الخيمة برامج توعوية كتعليم الوضوء والصلاة والعمرة والتحذير من المخالفات الشرعية كالسحر والشعوذة، مع تقديم الهدايا والجوائز لهن. وبفضل من الله تعالى تم اعتناق 6 من العاملات المنزليات للإسلام. ومن أجل إيصال الفكرة والرسالة فقد عمدت خيمة أبها في أن تتخذ من التقنية جسرا للتواصل الحي، فاستخدمت التقنيات الصوتية الرائعة ووحدة الفيديو الاحترافية ووحدة البث المباشر عبر الإنترنت وشاشات البلازما التي وزعت توزيعا متناسقا بين الخيام. وكان هناك حملة إعلامية كبيرة تم توزيع الإعلانات في الشقق المفروشة والفنادق ومداخل المنطقة. هذه هي خيمة أبها الدعوية السياحية الرابعة، نافذة لبناء الوعي ووجه جديد لصناعة النجاح وعنوان براق للدعوة والرقي، تلك الثلاثية التي ينشدها الجميع ويتمناها الوطن. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. خيمة أبها، خيمة أبها،
خيمة أبها، خيمة أبها، خيمة أبها الدعوية، دعوية يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل